لا تغلق هذا المقطع، فوالله لم تصله إلا لأن الله أراد أن أرفع يدي وأدعو لك الآن. اللهم يا سميع الدعاء، يا مجيب الرجاء، يا من بيده ملكوت السماوات والأرض، اجبر بخاطر هذا الشخص الذي يشاهد الآن، واملأ قلبه بالسعادة والرضا. يا الله ارزقه رزقا واسعا مباركا يدهشه من عظيم كرمك، وأزل عنه كل هم وحزن. يا رب اجعل هذه اللحظة سببا لتفريج كربه، وحقق له ما يتمناه عاجلا غير آجل، كل ذلك برحمتك يا أرحم الراحمين. إذا شعرت أن هذا الدعاء